السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع الاتعاظ من قصة عاد. إخوة الإيمان، إن الله تعالى يأمر في كتابه وينهى ويذكر أحسن القصص ليعتبر منه المعتبرون، ويتعظ بها المتعظون. وسنة الله تعالى في من عصى وطغى لن تتبدل ولن تتحول. قال تعالى: سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
ولن تجد لسنة الله تحويلا. من الأمم الخالية التي ذكرها الله تعالى في كتابه قوم عاد. قال السدي رحمه الله: كانوا باليمن بالأحقاف. وقال ابن كثير رحمه الله: ذكر الله تعالى قصتهم في غير موضع من القرآن ليعتبر بها المؤمنون. قال تعالى عنهم: إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. فكانوا أشد الناس خلقا وأطولهم أبدانا وأشدهم بطشا، فاستكبروا وقالوا: من أشد منا قوة. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. فذكرهم نبيهم بنعم الله عليهم، حيث أن الله تعالى أنبت لهم الزروع وفجر لهم العيون، فكثر أبناؤهم وكثرت أموالهم. قال تعالى عنهم: أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. فكانت هناك أموال وكانت هناك أبناء والترف والزروع، فاستكبروا وأنكروا نعم الله عليهم. فذكرهم نبيهم: فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون، أي تذكروا نعم الله عليكم. فقابلوا بالجحود والنكران، وكانوا يبنون لغير حاجة إليها، فكانوا يبنون مباني فاخرة. قال تعالى عنهم: أتبنون بكل ريع آية تعبثون. وكانوا يبنون بروجا مشيدة كأنهم يخلدون فيها. قال تعالى عنهم: وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وكانوا يظلمون على الضعيف. قال تعالى عنهم: وإذا بطشتم بطشتم جبارين. فبعد هذه الجحود والنكران عبدوا الأصنام، فذكرهم نبيهم بعبادة الله وحده. قال تعالى عنهم: وإلى عاد أخاهم هودا فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ثم خوفوا نبيهم وقالوا: فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين، أي ائتنا من العذاب، فإن الله تعالى يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلت. فاستدرجهم وأمسك عنهم المطر فأجدبت الأرض، ثم ساق الله إليهم سحابة، فلما رأوها مستقبلة أوديتهم قالوا: هذا عارض ممطرنا. قال تعالى عنهم: بل هو ما استعجلتم به، ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. قال تعالى عنهم في مكان آخر: وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، أي لا تنقطع عنهم لحظة، فترى القوم فيها صرعى
كأنهم أعجاز نخل خاوية، فأهلكهم الله وبادوا جميعا ولم يبق منهم أحد، فجعلهم الله عبرة لمن يعتبر. قال تعالى عنهم: وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، وفي قصة عاد عظات وعبر، فمنها أولا أن الله تعالى قوي عزيز لا يقهر ولا يغلب. وقال قوم عاد: من أشد منا قوة، فأهلكهم الله بالهوى. ومن العظات والعبر أن التوكل على الله سبيل النصر، حيث أنهم خوفوا نبيهم فقال: إني توكلت على الله ربي وربكم، فنصره الله. ومن العظات والعبر أن الاستغفار سبب للسلامة من العذاب. قال تعالى: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقال هود: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. ومن العظات والعبر أن قوة الخلق لا تمنع من عذاب الله. قال تعالى: تدمر كل شيء بأمر ربها. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين، فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.